لعن. مرحبا شباب، كيفكم؟ شو الاخبار؟ رجعنا لكم بفيديو جديد، فيديو اسطوري. فيديو اليوم تكمل سلسلة ال Battlefield V. يا رب تستمتعوا، اكتبوا لنا تحت بالتعليقات لو عجبتكم السلسلة وبنكمل فيها، وخليكم مع المقطع. كفو. okay عطتنا الشنطة، سلاحنا ضل فوق. اهربي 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 اهربي، روح اهربي اهربي، روح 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 روح. بلشنا chapter جديد شباب. معي سكين بس، ما معي غير سكين، كل اسلحتي ظلت فوق. معلش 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 معلش، شكل العلامة غلط. معلش رح تبردي شوي، انا عارف، بس لا حول ولا قوة. معلش. اوه ناخذ سلاح من هون، نتدفى شوي حد النار. nice. طولي بالك، اكتمي نفس، اكتمي نفس، اكتمي نفس يا ثورة. ولك اكتمي نفس يا عجلة. هاي سعد دينك زلمي، انزلم. في حدا جوات البيت؟ هذا مش بيت اصلا. دفي شوي، دفي شوي، دفي شوي، دفي لك شوي، معلش. ايوه تمام، امورك تمام. في ذيابة جاهزة؟ يا والحرام إذا عرف لوين رايح هلا. معلش معلش، نقطة ثانية، نقطة ثانية، نقطة ثانية. تعال استكشف، تعال. معي shotgun. ايوه. صار في حدا؟ ماش في حد. اعطيني مساحة. دفي دفي، ما عاد في حد. هذا الأول. ما عاد في حدا، ما عاد في. شوفوا يا عمري، صدينك شو وحشة. تعال دفي لك شوي، خليني اخذ ذخيرة يعني، ماشي؟ حلو. السلاح هذا بكرهه أنا، بس it's okay. غير نفسه. ناخذ ذخيرة. هذا السلاح بحبه. ناخذ ذخيرة من هون. معناها هاي النقاط اللي عم نجي عليها نحن عم تثبت لنا انه طريقنا صح اعتقد. لازم لازم هيك صح؟ في نقاط ثانية بعد؟ ما فيش. ولا تعال نشوف هذول الاثنين. في عالم. هاي ابو نغنوغة. وال في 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 شو اسمه في هذا، هذا شو جابه هنا؟ هيجوا من وراي صح؟ شو هالدخان؟ زفة دخانية هن يعني؟ زفة دخانية يعني ولا ايش؟ هاي ابو نغنوغة. يا سيارة اركبي. نار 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 نار. دف دف. طول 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 طول. حطك بالنار. لا لا لا، عم بمزح معك، عم بمزح. معلش معلش معلش، فيك تتدفي شوي. عم بمزح. خير، يلا بينا نكمل. كان في عالم على الجبل فوق، ما نهضرتنا من فوق. يا زلمة حسستوني اني ب Game of Thrones يا زلمة. شو هاي يا زلمة؟ وين اني، بسيبيريا؟ في عالم يمين فوق. okay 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 okay. مرحبا. معلش مستعجل مستعجل، معلش. تعالوا لعند النار، انا مش رايح لعند. لا لا. ليك ليك، قلبي. اخو الشليتي، اخو الشليتي. طولة البال يا زلمة، طولة البال يا زلمة. علقت يا بطاط، ترجع برجوع. علق الانارية. وين عم تصيح؟ ما متنا. يو، نعيد المهمة من الأول. في save؟ okay في save من هون، nice. شو السلاح رقم 2؟ شو السلاح رقم 2؟ خلص على اللي فوق وننزل لتحت. nice. هون كان في 2، وين الثاني؟ مش حاسس على شي يا عمري. كاتم، nice. دفيلك شوية. يا اوه. زدت لي nade اخو شليتي. في واحد هالنار، روح على النار، دفيلك شوي. لا دفيلك شوي. ولا عايش كثير حرب. لا تتجنى. نجي من هون. وين الطريق؟ اعتقد انه من هون صحيح. نار على السريع هنا. نار، nice. دفي شوي، هاي نمشي بسرعة شوي. يا نار جديدة. okay هذول كثار شوي. طاح حظك بليم. اما هذا aim و ما بيفهم، ما بيفهم aim. مدرعين، مدرعين هذا بيموتوش هيك. لا معناها في حد ثاني. من وين؟ من عند ربك مش من غار. Did you know? No. من عندهم. حاول نجيهم تسلل. هذا لحاله. لا تعال. كأنه شفت معك RPG انا. ما بتعطينا اياها؟ تفضلش على راسي وبتعطيني ال RPG. طاح حظك ما وسخك. لا. قتال هذول اغتيال. نطلع لعند اللي على الجبل. نطلع. لعند هذا بنغتاله اغتيال. نروح على اليمين نشوف شو بدنا نسجل. رقوص البردة مثل معالج يا اخش ليدي. طب ما شافوني طيب. طولة بال، طولة بال، طولة بال، دمي 4 من شان الله. اطلع خالتك شو طلعت لعندي. كفو عالنار، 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 بسرعة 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 بسرعة. طولي بالك، طولي بالك، طولي بالك، طولي بالك، طولي بالك. دفير. طولينا نوصل يا حر. الكلاب، صوت الكلاب وراي يما. وصلنا؟ هاي شنو؟ لا لا مضرطة هاي. إيه. أحي أحي. ها هو، ها هو، ها هو. معش تطير يا كلب. قتيل، قتيل، قتيل. لك القتيل قبري. لعن. لهون بتكون خلصت حلقتنا معكم لليوم. أتمنى تكونوا استمتعتوا. لا تنسوا من دعمكم بالتعليقات. سلام.